فيديو سيارات أقل من 26 مليون، أو سيارة اللي توالم بكم. نبداو مع أول سيارة واللي هي السعر تاعها 25 مليون وقابل للتفاوض، مولها يقبل. سيارة ما شاء الله. L'année تاعها 86 neuf D، كلش يمشي intact. 61 88 64 83 86. السعر تاعها 25 مليون. فيها قرعة موديل تاع 305. وصف السيارة moteur، suspension مليحة، سيرغاز فيها، voile قديم. لاكيرا هذه متواجدة حاليا في البويرة. 76. السيارة اللي بعدها واللي هي بيجو 305 87 مقابل التفاوض، مولها يقبل مقايضة. كما هو موضح في الصور، عرضناها في 17/12/2021 الساعة 10 بقوة 74 روج كما هو مبين. سيارة l'année تاعها 87. بالنسبة لرقم الهاتف 06 25 مليون. La couleur تاعها gris. سيارة ما شاء الله. L'année تاعها 85. المحرك اللي فيها 1.1 بقوة 55 حصان 80. Voiture مليح. دير pause وشوف رقم الهاتف وكلام مولاها. النيفا 87، السعر تاعها 25 مليون، مولاها يقبل. هذا الموتور تاعها. 87، متواجدة في النعامة عين الصفراء، وهذا هو رقم الهاتف مولاها. ننتقل للسيارة اللي بنك 86، فيها قرعة غاز، 25 مليون وقابل. هو موتور سي. الإعلان تاعهم المحرك اللي فيها 1.3 بقوة 65 حصان، موتور بيجو. سيارة متواجدة في البويرة. رقم الهاتف هذا هو مبين، واللي هي فيات فوارينو. ماكمش ديروا لنا اشتراك وديروا لنا j'aime. دركي تحبس الفيديو تهبط دير j'aime. هذه فيات اورون، la couleur تاعها noir. فيات فارينو، سيارة متواجدة في البويرة. 05 61 24. عندنا السيات ماربيلا 97، وهي معروضة ب25، كواطا مريكلين. سيارة orange 0.9 بقوة 42 حصان، الجزائر براقي. وهذا هو رقم الهاتف 07 76 67 38. ذكركم اللي مازال ما دار j'aime يدير لنا درك j'aime. هذه هي هاي في موتور، العلامة تاعها تور DFM لباطا 5. تقل السيارة اللي بعدها واللي هي 25 مليون ثابت، مولاها راه داير لها prix fixe. La couleur تاعها رمادي فاتح، الطاقة essence، la boîte vitesses. واستفسروا منه. سيارة سيابا بعض الصور. المحرك 1.3، ال kilométrage ماشي 200,000 كيلومتر. السيارة متواجدة حاليا في عين الدفلة. عندنا سيتروين فيزا 85. نعرض بعض الصور لهذه السيارة. ذكركم خاوتي ودعمونا ب j'aime، ربي يحفظ. سيتروين، الوثائق بطاقة رمادية صافية. سيارة متواجدة حاليا في بشار، وهذا رقم الميل. ننتقل للسيارة اللي بمليون وقافية، معناتها كوعتها مريقلين، la couleur تاعها bleu، 2021 على الساعة 3. مليح قبل ما تروحوا تشوفوها عنده. هذا رقم هاتف مولاها. ننتقلوا للسيارة اللي بعدها، جيطا 89، 25 مليون ثابت، يقبل فولكس فاجن، l'année تاعها 89، علبة سرعة manuelle. سيارة تعرضت في 5/12/2021، حصان TD. خيارات سيارة بقوة حاليا في تيبازا شرشار. انتقلوا السيارة اللي بعدها، واللي السعر تاعها 25 مليون ثابت، foncé. المحرك اللي فيها 1.1 تاعها 92، فيها قرعة غاز. هذا رقم الهاتف. بنك GTL، العلامة رونو بوها 83 67 51. اللي مهتم يتصل دوس 80. la date marche فيها شوية bricolage، كلموه اتصلوا به وزيدوا استفسروا منه أكثر وأكثر. l'année تاعها 91، السعر تاعها 26 مليون معروضة. نعرضوا بعض الصور لهذه ال 300، العلامة ميتسوبيشي، فيها quatre pneus جداد، سيارة تجارية 93. خاوتي خواتاتي، هذه آخر سيارة معنا نعرضوا لها بعض. عندنا صورتين فقط لهذه السيارة، الموديل 93، المحرك اللي فيها 525. خاوتي خواتاتي، كانت هذه آخر سيارة معنا. ما تنسوا القناة وما تنسوش تحطوا لنا التعليق اللي راه حاب سيارة. وفي الأخير أرجو أن يكون الجديد أسعار السيارات في الجزائر والفيسبوك، أو ترك تعليق أسفل الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله.